السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكة. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم اللفت بالنسبة للناس اللي كيعانيو من الكحة، وكنشكر الصديقة ديالي فاطمه، كنقول لها تحياتي ليك من هنا حتى الاسفي، هي اللي عطاتني هاد الوصفه خوتي. واليوم 3 ايام قلت اكيد خصني نشاركها مع المتبعين ديالي. هاد الوصفه هادي الصراحه ما كنتش كنعس بالكحه، نتوما عارفين هاد الريح اللي جا الجامع وجا كاع الناس الصراحه، خلى كاع الناس طايحه بهذا الريح وكل شيء. الحمد لله ولله الحمد، دوزنا شربنا الدواء الحمد لله ولينا بخير. ولكن الكحه خوتي ولا الانسان كل شيء كيتشكى من الكحه، كيقول لك اودي راني وليت لاباس، ولكن الكحه ما مشاتش. ها نتوما خوتي كتجيبوا اللفت اللي هو اللفت الابيض، اللي هو هكا كيكون اللفت بيض. اللفت بيض كنأكد لكم اللفت بيض، كتشدوه كتغسلوه وكتنقيوه. بالنسبه اللي غيشرب غير واحد يدير غير وحده كل نهار، غيدير حبه. بالنسبه اللي غيكونوا جوج ثلاثه في الدار وغيشربوا مع بعضياتهم كل غادي، اما حتى كتاخذ عويشقه بالليل قبل ما تنعس. اما كتاخذ الوصفه كتصايبها، انا غادي نصايبها معاكم. واللي بغى يقطعها ويديرها في الكاس هكا ويغطيها بفيلم نطيغ ويغطيها ويخليها. يعني حنا اليوم غادي نوريكم الوصفه بامتياز. كنشدو اللفته هكا خوتي كنقطعوها، هانتوما كنشدو اللفته كنقطعوها بحال غادي نديرو شي لا سالاد ولا شي حاجه. انا هنا غادي نشاركها معكم في هذا الكاس هذا. اللي عنده كاس بالقفاله ديالو، ولكن انا كنقول احسن يكون جاج ماشي بلاستيك. انا هنايا كنبغي هذا هو باش هذه عامره كل ليله كنشربها خوتي. دابا هنا غادي نقطع هذا اللفت ديالي، هانتوما غادي نقطعو قطع صغيره خوتي، هانتوما وجربوها وردوا عليا الخبار البنات. راه شي حاجه مميزه والله يعطي الصحه لاي واحد. كيعطيك شي فكره اللي كتكون طبيعيه ديال بلادنا من طبيعه الحال. الله يعز بلادنا ويحفظها لينا يا ربي ويعز مليكنا. هانتوما والصراحه الخوت هاد اللفت راه ما لقيتوش، قلبت عليه هنا تعيت هنايا فرنسا مدينه ديجون، قلبت عليه حتى عيت ما لقيتوش. مشى الزوج ديالي لباري وصيتو لي غران مارشي كاينين في باري وما لقاش، ولكن الحمد لله ولله الحمد لقيتو هنايا في واحد المغازه ديال الترك. صراحه لقيت عندهم اي حاجه ديال المغاربه. كنصح اي وحده كتبغي شي حاجه كتشهاها ديال المغرب راه كاينه عند التركي اللي في شونوف. الناس اللي كيبغيو اي حاجه خوتي مشيت عنده غير باش نجيب اللفت، والله الا تبهضت. لقيت عنده بزاف ديال الحوايج ديال المغرب، منهم الدلاع، منهم الشفرجل، منهم هذاك القوق، منهم بزاف الحوايج اخوتي. المهم حنا الموضوع ديالنا هو اللفت بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحه وما كينعسوش في الليل. هانتوما اخوتي يعني هاد اللفته كامله غادي نقطعها وغادا نشارك معاكم كما درت لها، غادي نشاركها معاكم. يعني انا الحمد لله ولله الحمد اليوم 3 ايام نعست بواحد الراحه يا خوتي اللي دازت عليا. كنكح وكنوض كنبرك وكنبقى نكح صافي كنقول الروح ديالي غتخرج. ولكن الحمد لله ولله الحمد شربنا الدواء، خدينا دوزنا، ما خلينا ما درنا، ولكن نضنا والكحه ما كتمشيش. دابا البنات هانتوما لفته ها هي، شوفوا معايا مزيان، راه ما فيها لا حتى شي حاجه، انا ما نخلي حتى شي حاجه تضيع. هانتوما هاد اللفته ان شاء الله باذن الله غادي نزيد عليها سكر سنيده، غادي نزيد عليها ان شاء الله سكر سنيده امامكم.
غير باش تشوفوا ان شاء الله باذن الله. ها انتم اخوتي السكر سنيده كناخذوا معلقه، ها انتم هكا معلقه وحده، ها انتم وحده غادي نديرها هكا عليه كامل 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 كامل، غادي وحده البنات. ها انتم وريتكم وحده، ها انتم وغادي نشوف هاد ديالي الميكه ديالي هكا، هانتوما وغدا نغطيه باذن الله حتى العشيه، يعني دابا 3، يعني غادي نخليه حتى نبغي نعس، وغادي نشارك معكم كيفاش ولا والماء ديالو وشحال غادي يعطيني ديال الماء، وغادي نعبروا معكم بهاد المعلقه هذه. دابا هذا ها ندير له غير بحال هكا باش تخلط داك السكر مع داك اللفت. والله اخوتي ما زدت عليه حتى شي حاجه. هانتوما بغيت نشاركو معكم البارح والبارح وقلت اجي نشاركو اليوم 3 ايام اللي شفت الحمد لله ولله الحمد نتيجه زوينه بزاف. هانتوما اخوتي وغادا نخليه على جنب وتشوفوا الماء اللي غادي يعطينا دابا. هانتوما شويه بدا كيعطي داك الماء هكا البنات. الماء ديالو ولا داك لو جو ديالو هو اللي غادي نشربوه بحال شكل السيرو، غادي نشربوه قبل ما نعسو، وغادي نعاودو نغطيوه والصباح عاوتاني نشربو منه داك المية اللي عطانا ولا داك لو جو اللي عطاني، غادي عاوتاني نسقطروه هنايا وغادي نشربو. ولكن انا ملي كنشرب داك الجو اللي كيكون عطاني هاد اللفت وسميتو، والله البنات الا كناكل هاد اللفت انا عمرني ما كليتو، ولكن هاد الكحه كليت هاد اللفت هذا كناكلو وكنتسنى واحد نص ساعه ولا وعاد كنفطر. صراحه الله حسيت بالراحه وحسيت بلا وليت كنعس، ما بقيتش كنتجيف بديك الكحه الليل كامل. صراحه الله وصفه رائعه البنات، كنتمنى تجربوها. وإلا عجباتكم ما تنساوش ليا اللايك واشتراك وكومونتير فضلا وليس امرا، والله يرحم الوالدين اللي خرج هذه الوصفه هذه. صراحه الله عجبتني بزاف وبرافو برافو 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 ما شاء الله. كي كنخل نقول لكم انا هنايا هذا صافي ما استعملتوش، انا غير قلت لكم زعما اللي عنده شي قرعه هكا بقفالتها ديال الدجاج، حيت انا ما بغيتش ندير في ديال البلاستيك، من الاحسن يكون دجاج البنات هكا كتخليوه حتى العشيه ملي تبغيو تنعسوا. وغادي نوريكم ان شاء الله الماء اللي ولا في هاد اللفت هذا. كنتمنى من الله نكون وصلت لكم الفكره، وإلا بغيتوني نعاودها معكم نعاودها ما عنديش مشكل. نتمنى من الله توصل لكم الفكره والله يشافي اي واحد مريض. وهانتوما راني قشرتها قدامكم، يعني وحده حبه وحده الا كان شخص واحد، الا كانوا 2 ولا 3 في نفس الدار وبغاو يشربوا كاملين ديروا ما فيها باس، ديروا واحد 3 ولا 4 وكل واحد يحاول يشرب هكا معلقه كبيره، واللي عنده هكا ديال العبار غير عبر باش يعرف شحال خدا وصافي ماشي مشكله البنات. وهنايا غادي نقول لكم ان شاء الله تسناو لو جو ملي غيعطيني لي جو غادي نشاركو معكم ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا ما تمشيو فين. اي بون فوالا الحباب ديالي رجعت لكم من بعد ما دازت والوقيته اللي خصني ناخذ فيها هاد السيرو العجيب يا خوتي. شوفوا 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 والله العظيم اما زايده انا شي حاجه ما ربنا تقولوا لا ولا انتم جربوها انتم وتشوفوا بعينيكم. بسم الله بسم الله. يعني سبحان الله صراحه والله صراحه الله هذا. هانتوما اخوتي من بعد ما كتعشى تاكل الديسير كتشرب الماء كتاخذ اللي بغيتي، ولكن من بعد ما اوتوماتيكمون كتبغي تمشي تنعس. هانتوما اخوتي هانتوما بسم الله بسم الله. هانتوما غير هاد لي جو ديالو راه ما شاء الله غير لو جو. هانتو شوفوا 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 شوفوا
شوف ماشي مشكل داكشي واخا يطيح نقدروا نحيدوه. هانتوما ما تخليو والو، هانتوما ما تخليو حتى شي حاجه، وحنا كاع باش نتفاداو كل شيء. هانتوما غادي نحيد هاد الحبيبات اللي طاحوا، غادي نردهم هنايا. انا دائما كنبغي نخلي هنا تشوف. هانتوما خوتي هادشي دابا، هادشي اللي بقى لي هنا غادي نخليه، والصباح ان شاء الله باذن الله غنلقاه عاوتاني. هانتوما هذا شوفوا سبحان الله. هانتوما خوتي، هانتوما هذا ان شاء الله باذن الله غادي نشربو. هذا هو داك العصير ولا داك الجو ولا داك الماء ديال اللفت اللي عطانا. دابا انا هادشي غادي نغطيه هنايا. هانتوما غادي نغطيه وغادي ان شاء الله نخليه تاني الصباح على الريق اخوتي. الصباح ان شاء الله باذن الله على الريق كيعطيني عاوتاني لي جو. غا هو ما غيعطينيش قد هاد الماء اللي عطاني دابا ولا هاد لو جو، كيعطيني شويه قليل عليه ماشي مشكل. يعني كنشرب لو جو وفي نفس الوقت هذا كندير هكا المعلقه وكنبقى ناكل بشويه بشويه. عاده كدوز واحد ربع ساعه ولا نص ساعه وكنوجد الفطار ديالي وكنفطر. والله العظيم اخوتي الا نعست في الراحه التامه هاد 3 ايام مع هاد الوصفه، الحمد لله ولله الحمد. ان راني كنت كنكون ناعسه وكنولي كنوض في بلاصتي، يعني في الوليد ديالي كنبرك وكنبقى كنكح نكح نكح وكنضطر بعض المرات نعس وانا باركه. علاش؟ حيت ديك الكحه ملي كنتكا صافي كتجعر، ولكن الا بركت وبقيت ناعسه باركه كنحس براسي مزيانه. ولكن هاد الوصفه ما شاء الله، والله الا ما شاء الله ما شاء الله، زعما وصفه طوب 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 طوب. كنتمنى هاد الوصفه تجربوها. انا دابا راه غنشرب العصير ديالي ديال اللفت وغدا نمشي نعس. يعني ان شاء الله باذن الله الصباح باذن الله غادي نشرب عاوتاني هذاك لو جو اللي غيعطيني ان شاء الله باذن الله، وناكل حتى هاد الفيته غادي ندغها وناكلها على الريق. والله اخوتي لا كتحسوا بواحد الراحه ما شاء الله. مهم كنقول لكم ليلتكم سعيده، وكنتمنى تجربوا هاد الوصفه. الناس اللي عندهم الكحه يوبدوها، يديروها يوميا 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 يوميا، وتشوفوا سبحان الله. والله الا غادي نتلقاو واحد النتيجه اللي زوينه ما شاء الله، غتلقاو واحد النتيجه اللي زوينه. شكرا لاختي فاطمه وشكرا لكاع الاخوات، وكنشكر اي واحد كيدعم معايا وكيقول لي الله يشافيك يا خديجه. كنقول لكم شكرا لكم، وحتى نتوما الله يشافيكم والله يخلي لكم الابوات ديالكم، لا الاب ولا الام، الله يخليهم لكم وعواشركم مبروكه. وكنتمنى سيدنا رمضان يدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر، وان شاء الله ما غاديش نغيب عليكم. غادي ان شاء الله نبدا في سلسله من سلسلات ديالي ان شاء الله، فلوغات، شهيوات، خريجات، اي حاجه ان شاء الله باذن الله. صراحه الله غبرت عليكم، ولكن الحمد لله الا ظروف خاصه. ان شاء الله باذن الله خديجه غترجع لكم وغترجع لكم ان شاء الله بقوه، ودائما الجديد ان شاء الله، ودائما طاقه ايجابيه. يلا باي باي عليكم اخوتي، وكنتمنى ما تنساوش لي لايك، لي اشتراك، كومونتير فضلا وليس امرا، بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم، وبون نوي، تصبحوا على خير.